الحين بالافنيو، قاعد اسوي shopping. اشوفكم ال outfits، هاي الخيال. رايك بهذا ال shoes؟ وين حطيته؟ هاي حطيت هذا، شوف شلون قصته. Yes. بنات، شوفوا هذا ستايله jumpsuit، هاي حبيتها، هاي حبيت، شوف هذا. Hi guys، شلونكم؟ شخباركم؟ صباح الخير، حياكم الله معاي بال vlog. اليوم بيكون عبارة عن اسوي روتين جديد حق بحياتي، لان انا صار لي فترة لا نادي، نفسيتي تعبانة، وتعرفون الازمة اللي مرت علينا، ان شاء الله تعدي على خير. وادري من زمان ما صورت لكم لان بسبب هالظروف، فما علينا وايد سولف، خلكم معاي لان رايحين بافنيو بشتري كم شيء ناقصني. بس قبل كل شيء احس انا محتارة بين هالنظارة وهالنظارة. Wait، يعني شوفوا، بغض النظر انها شوي وسخة، بس يعني انا حيل محتارة، بس انا بخاطري بهذه لانها جديدة وكذي، اول مرة البسها ال style، فاحس راح اتم عليها. ادري ما عندي سالفة، بس يلا تعالوا معي الحين صدق. بنات، انا اللي جاية عشانه اللي هي ال mat، حيل لان تعبت من ال mat اللي عندي، حيل تعورني ركبي. يعني تعرفون، ان شاء الله يعني حسيتوا، يعني مالي حيل، اللي عندي حيل حيل soft، فاحتاج mat شوي تكون يعني thick. فودي اخذ، يعني محتارة بين هذه ال blue او هذه البنفسجي. انا احس مالتهم حيل يعني thick، فما ادري، بروح اسأله اي احد. وهذا مكتوب انه best seller، فيلا. شارية بلوفر وياي ابدل ال size، ما حصلت، اغلب المقاسات خالصة، ما ادري شنو اسوي الصراحة. يعني شوفوا، حيل حيل مسوين عليهم offers قوي. بنطلونات، انا حبيت هذا ال design، ما ادري، بس احس ما ادري غريب، حلو. مقاسات كلها small، X small، انا ما البس هاي size يعني وقت الحالي. عمري صدق توهقت. بنات، ايش رايكم هذه حق بدلة العيد؟ تحسون حلو؟ كذي مع البنطلون. اتوقع وجهي واضح ايش كثر تعبانة. تخيلوا صايمة كل شيء بالحياة، مشيت كل هذا، يعني تخيلوا من الساعة اتوقع 1 للساعة 3 او قريب 4، الحين 3:45، 85، 58، وانا لحد الحين توني ركبت السيارة، بس ايش تعبت، ريولي قاعد تعورني. الحين بعد تخيلوا باجي، يعني بخلص اليوم مشاوري كلها، باجي لي بس مشوار واحد. وتخيلوا ما شريت الماك، تخيلوا ما شريت الماك لان بشوف بفتر، يعني احس في يعني احسن من هالجوده، احسها شوي soft، انا ابي حيل thick، خلاص انه صدق تعبت. فيلا نشوف الحين، ويلا let's go. Hi guys، اليوم احنا Friday market، بنشوف نفتر على الانتيكات وغير من الاشياء، لان بس شي ما عندنا شيء وقلنا نفتر عليهم. فيلا تعالوا خلينا نشوف شو راح نحصل هناك. شوفوا الاجواء هني، حيل الجو اليوم، يعني الحمد لله انه صادف جو حلو. كل يوم من الايام كل الجو حلو. ايه. يعني شوفوا هني اكو يعني كل هذه الاغراض كلها مستعمله، هذول كلهم power bank. مو كلهم power. هذول يعني قاعد اتكلم عن هذول. اي والله احنا من عصر كاميرات، سشوار، وينه كل شيء. ابي بنات، شوفوا ايميلي شايبه هني، ما ادري. امبي بنات، امبي شوفوا وش حالاتها. واخري شوية، واخري. شوفوها امبي، والله صدق خيال. شوفوا يا جماعة، كل شيء تبونه موجود، كل شيء. سماعات، عندهم حفلة ولا هذا يجون يشترون من هني. كم السماعة؟ تفضل. كم؟ هذه. هذا. اي. 28. 28. تعالوا لحقوا. شوفوا يا جماعة، واي، يشوفون، شوفوا هذا زينب، نورة، شهد، حنان. شوفوا، اللي تبي ذهب ترى نازل سعره 3.5، 3 سعره. شعرهم فيهم تحسون كل شيء، والله حلوين صدق. بنات قاعد يلبس نظارة بالليل. Guys، كل البنات اللي تبونهم، يو كوتش، شانيل، تحسون كله كله. يلا نص. جماعة درجة أولى، ده درجة أولى. زين عشان ما يصير فيديو. ما يصير فيديو. ما يصير فيديو. شوفوا الشوزات، حيل هذا خيال. ترى مقضية، أنا مصدومة إنه شلون في كذي عندنا. هذول يعني برادا، كلها ماركات. مال يمه الكعب. لا، ما حد راح يبين، ما حد راح يدري. شوفوا شلون ال quality، نفسه نفسه، copy paste. ابي. جيتي كنا نحطها ونرقص هذه. حيل اخبار يا ابي. شوفوا، اللي عنده حفلات قريبة تعالوا هني. حتى عندهم جيب، سماعات جيب. طيب صدق خيال. شوف هذا المكان كله عنده vintage antiques. طبعا غالي. هذا عجبني، هذا المورد ب 40. هذا اكو واحد عنده سيكل. لو سمحت، لو سمحت، هذا سيكل بيع؟ هذا سيكل للبيع؟ هو هذا صاحبه. هذا المحل عنده collection من البواريك، اللي حابة يعني تجرب لون شعر، يعني حابة تصبغه كذي، فعنده collection مال البواريك. هم عنده رموش واظافر، كل شيء عنده، يعني اللي ما له داعي تروحين الصالون. حبيباتي انتو، شوفوا. طبعا ده بناخذ coffee من ماك. انا احب ماك لانه نفس ارابيكا الصراحه، كل ما هم مال ارابيكا. ان شاء الله سمعتوها، يعني تقول نفس مال ارابيكا بالبن مالهم. فيوم راح اخذ flat white اتوقع. Ice. No, hot, yes. طبعا بنات، احنا الحين بلولو هايبر ناخذ ترمس لانه حيل حيل مفيد صراحة، كل الفيتامينات فيها، يعني لا حد اللي يعني لازم تاخذون ترمس لازم. اقوى عرض من خذيت. سمعوا الاب مال اختي. ناخذ سايمون. حليلي، شوفوا شوفوا، هذا حق face مال mist، يعني cleansing، حيل حيل حلو هذا. انا شوفه مع فيه كولاجين ما ادري شنو، حيل خيال من اشكالهم تشوق، يعني بغض النظر شنو هم. عشان الوانهم يعني. ايه، حيل حبيت. طبعا انا كلش ما البس، ما ادري ليش حاطين هذه الفرقة. شوفوا، باخذ لي واحد. بنات، هذا المشروب خيال حق الجسم، اقرأوا فوايد عنه، اللي هو توت البري، حيل حيل مفيد، يعني اللي حابة تسوي glow up حق جسمها وتصير healthy فانصحك فيه، والله حيل خيال. الاناناسة كأنها بيت سبونج بوب. شوفوا، خذيت لي واحدة. وقررت نهاية الأسبوع يكون movie night، أنا وأختي نطالع فيلم وناكل سناك، طبعا عقب ما رحنا النادي وكذي يعني حركات. وإن شاء الله عجبكم الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك. Bye. Bye.